الاخوان، اول مرة جمهور الوداد غيفرح مع الرجاء. علاش؟ لان ربحنا لهم فريق متصدر اللي كانت فايتاهم ب7، دابا حاليا ولات فايتاهم ب4، وحنا ولينا فايتينهم ب5. حنا ال première، حنا ال première. عرفتي باش تربح فاس وفين فاس راه ما يمكنش. وقسما بيمين الله لو يكون التحكيم نزيه حتى ديك les VAR والله تنقليوها في les VAR. وبهاد الكره هادي وبهاد التبهديل اللي بهدلنا فاس وفاس، عرفتي واه النعمة ديال الكره. شوف ليا، شوف ليا، شوف ليا بالون، شوف ليا بالون كيفاش قطعوا، كيفاش عطى لماتياس. وشوف ليا ماتياس كيفاش غيبهدل ليا ال défense وفي الاخر غادي يزقل. ترى شوف وضربها لتحت اخويا، ضربها لتحت. خليها 3-0 زوينة نقية احسن من 2-0. الي برافو عليك اخويا والله كنتي مزيان. شوف لي العملود، شوف لي العملود ملي خرج، عرفتي باش تبهدل فاس فاس راه ما يمكنش. وشكون الرجاء صاحبي، ما كناش ضامنين بحال ما هكا، عرفتي باش نديو البطولة بحال ما هكا راه ما يمكنش. ولكن عجبتني واحد اللقطة ديال بالون، شوف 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 لي بالون ملي بدا يغوت على الضحاك، واش الضحاك دار ايدي وراه واحترم بالون. تبارك الله عليكم الدراري والله. شوف لي، شوف لي.